بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. كون دابا الإخوان تحت الطلبات ديالكم وجدنا لكم المشروع اللي كنتو كطلبوه مغاربة العالم. وكنعتذر على التأخر. ظروف العمل ما كتسمحش ليا ندير بواحد السرعة اللي كما كيقولوا تجري الرياح بما لا تشتهي السفن. الإخوان اليوم مغاربة مشروع مغاربة العالم على ما أظن مستوى الخامس ابتدائي. هذا مكان الإخوان ننتقلوا باش وجدت لكم واحد ستة الشخصيات. المهم كنموذج ننتقلوا مباشرة للمحتوى الداخلي. هذا ستة الشخصيات الإخوان. غنشوفوا رشيد اليزامي، ونشوفوا بدو الزكي، ونشوفوا عبد الجبار المنيرة، ونشوفوا عبد السلام الراضي، ونشوفوا مريم شديد، وأخيرا كوثر الحافظي. لما كان الإخوان نبداو برشيد اليزامي. رشيد اليزامي عالم ومخترع مغربي في مجال الفيزياء، يشتغل في معهد النازا 10 سنوات قبل أن يلتحق بالعمل في المعهد الوطني للطاقة في سنغافورة. بالنسبة للفرنسية، رشيد يزامي un scientifique et inventeur marocain dans le domaine de la physique, a travaillé à l'Institut de la NASA pendant 10 ans avant de rejoindre l'Institut national de l'énergie de Singapour. هذا مكان بالنسبة لرشيد اليزامي. بدو الزكي أشهر حارس مرمى مغربي وأحد أشهر الحراس في العالم. بدو الزكي الذي فاز كمدرب مؤخرا بكأس الجزائر مع نادي شباب بلوزداد الجزائري. بدو الزكي. بدو الزكي le gardien marocain le plus célèbre et l'un des gardiens du but le plus célèbre au monde. Bedou Zaki qui a remporté la Coupe d'Algérien avec le club هذا ما كاينش ضربت عليه الجيريان شباب بلوزداد. هذا ما كان بالنسبة لبدو الزكي. الشخصية الثالثة عبد الجبار المنيرة. عبد الجبار المنيرة حصل عبد الجبار المنيرة على دبلوم الدراسات المعمقة والدكتور في علم الأعصاب بفرنسا عام 1992. صار أستاذ بشعبة علوم النانو ومدير مختبر بيولوجيا الأعصاب. كاين بالنسبة لجبار المنيرة. بالفرنسية عبد الجبار المنيرة. عبد الجبار المنيرة obtenu un diplôme d'études approfondies et un doctorat en neurosciences en France en 1992. Il est devenu professeur à division
du Neurosciences et directeur du laboratoire de neurobiologie. كما كان بالنسبة لعبد الجبار المنيرة. الشخصية الرابعة كوثر حافظي. كوثر حافظي بالنسبة للصورة عالمة مغربية تتوفر على تجربة 17 سنة من البحوث في أمريكا وأوروبا، وتم تعيينها مديرة لقسم الفيزياء في مختبر وزارة الطاقة الأمريكية. كوثر حافظي un scientifique marocain avec 17 ans d'expérience de recherche en Amérique et en Europe a été nommé directeur du département de physique du laboratoire du département américain de l'énergie. كان بالنسبة لكوثر حافظي. كنتمنى تبان لكم الكتابة مزيانة. الشخصية الخامسة عبد السلام الراضي. عبد السلام الراضي اكتشف عبد السلام الراضي قدرته على العدو لمسافات طويلة حين كان في صفوف الجيش الفرنسي في فترة الحماية. شارك الراضي في الألعاب الأولمبية بروما عام 1960، وبفضله تم تتويج المغرب بأول ميدالية فضية في سباق الماراثون. لما كان بالنسبة لعبد السلام الراضي عبد السلام الراضي a découvert sa capacité à courir sur une longue distance alors qu'il était dans les rangs de l'armée française pendant la période de la protection. Al-Radi a participé aux Jeux olympiques de Roma en 1960 et grâce à lui, le Maroc a été couronné de la première médaille d'argent dans la course marathon. كنتمنى تبان لكم الكتابة. الشخصية السادسة مريم شديد، عالمة مغربية في علم الفلك، حاصلة على الدكتوراه من فرنسا، وعينت مهندسة في المركز الوطني للأبحاث العلمية في فرنسا، وهي أول عالمة مغربية وعربية تطأ قدمها القطب الجنوبي، حيث رفعت العالم المغربي إلى جانب أعلام الولايات المتحدة وفرنسا وأستراليا. مريم شديد scientifique marocain en astronomie titulaire d'un doctorat de France est nommée ingénieur au Centre national de la recherche scientifique en France. Elle est la première scientifique marocaine et arabe à avoir mis la paix en Antarctique lorsqu'elle a hissé le drapeau marocain aux côtés de le drapeau des États-Unis, la France et l'Australie. لما كان بالنسبة لمريم شديد.
الشخصية الأخيرة. هذا ما كان الإخوان، كنتمنى تبان لكم الكتابة مزيان. والسلام عليكم. المهم الإخوان كما كنقول ديما، اللي عنده شي مشروع ولا شي حاجة يدير لنا في الكومنتير. و هذا ما كان الإخوان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.